رجعنا معكم في دي جي كلوب ومعانا مدام وفاء بن حسين افوكات اي بريزيدونت اكسس ناو وزاد انا صيادي شارجي دو كومونيكاسيون توجور في اكسس ناو دونك حكينا على شنو هي اكسس ناو شنو اللي تعمل جوستومون نحن كان قابلنا اليوم سي بارابور على كارت بيومتريك اشنو اللي صار شنو اللي صار نعطيك historique قصير. Alors, le 5 août 2016, le projet de loi a été soumis à l'ARP, l'Assemblée de représentants de peuple. Le 7 juillet 2017, le draft a été finalisé par la Commission des droits et libertés. DSC في اللي فات من بعد بجمعة il a été scheduled باش يعملوه. Il devait être débattu au plénière, aux séances plénières le 18 ou bien le 19 juillet نفس العام 2017. Mais il a été renvoyé aux commissions de droits et libertés. Je pense que c'est plutôt pas à cause des autres engagements parlementaires, les commissions, il y avait des autres choses plus importantes. Alors, le 4 janvier 2018, en fait, il a été placé sur l'agenda de la séance de plénière le 9 janvier. اللي هو نهار الثلاث اللي فات. Donc, le 4 janvier, la Commission des droits et libertés, استدعت Gadis, le président de l'Instance nationale de protection des données personnelles. ومن بعد استدعت الممثلين الوزير الداخلية ومعه l'équipe نتاعو الكل باش يزيدوا يحكيوا على البروجي دو لوا هذايا. Enfin, le 5, le lendemain, le 5 janvier, et après le 8 janvier, تعدى le projet de loi la commission de consensus, entre guillemets, خاطر هي apparemment la commission هذه ماهيش في الرèglement intérieur نتاع l'Assemblée. La commission de consensus هذه تحكي على les projets de loi كان فما آخر تعديلات آخر propositions etc. يحكيوا فيهم هما الكوميسيون aussi avec المينيستير الوزارة اللي جابت القانون هذاك. Alors, le 8 et le 8 c'était le jour avant le 9, justement avant que normalement il y ait la séance plénière où il y a les membres de l'Assemblée الكلهم 217 معناتها bon théoriquement خاطر مش ديما عندنا 217 parlementaires في la séance générale plénière. Le 5 et le 8 صاروا برشا حاجات intéressantes. شنو اللي صار؟ Il y avait beaucoup de membres du Parlement, membres de l'Assemblée. J'ai beaucoup des propositions اللي احنا عاوناهم معاه. احنا والباوصلة زادا مش وحدنا. عاونا beaucoup de membres du Parlement avec des propositions comment faire القانون هذا يولي يحمي المعطيات الشخصية نتاع التوانسة الكل. كيفاش كان هو القانون جوستومون قبل كان حالة متعبة أصلا. اي خاطر بالحق كان معناتها ما فماش حتى بروتكسيون للمعطيات الشخصيه اولا اكسبليسيتمون معناتها. ثانيا كانت فما باز دوني ما نعرفوش اش فيها بالضبط وين باش تتحط وشكون عنده اكسي. برشا حاجات تبدلت في الاخر. انا باش نحكي لك عليهم توا ثلاثه الحاجات البلوز امبورطونت اللي تبدلوا في البروجي دو لوا في اخر ايامات. Alors, أولاً الشريحة الإلكترونية هذيك elle sera activée par التلامسية ماهيش في أي ما تنجمش تكون تقرأ عن بعد معناتها ماهيش RFID. أولاً استنى معناها الكارت سيم اللي باش تتحط في مش سيم كارت مش كارت سيم كارت شنو c'est une puce électronique. سي بوس الكترونيك اللي هذيك عامله كيما الكارت سيم نتاع التليفونات اللي باش تتحط في الكارت نتاع بطاقه التعريف. دونك هذيك شنو هي مشكلتها امنه بالضبط؟ هي نورمالمون تتقرا يا عن بعد والا تلمسيه. اش معناها تدخل في ماكينه والماكينه هذيك هي اللي تقرا بالضبط. شنو معناها عن بعد؟ كيما اللي في الداب في صندوق العجب في البنوك كيما في الداب فوالا. وعن بعد شنو معناها؟ تبدا متعدي في البياج تكبتيك من بعيد والا تبدا متعدي في كارفور هكا اللي كبتيه من بعيد العباد اللي تسرق ولا ما نعرفش انا باغ اكزومبل كي تهز حاجه وانت مازلت ما خلصتيش تتعدى هكايا تزمر تفيق بيك دونك تكبتيك من بعيد. هذا الكارت اللي كان ناويين نحبوا يعملوها لا ما كانتش واضحه البوان هذايا ما كانش واضح. هي اللي يسمعوا فينا بتدخل ما مش عارفين وفات مثلا تاع البياج اللي تعداو منها مورنيك مثلا اللي تابعه تونيزيا وتهوت وفات كي انت ما تحبش تشد الصف باش تخلص تاخذ تذكره وتحلوا لك راهو يعطوك في الابونمون باش تخلص effectivement une somme d'argent باش يعطوك un petit engin اللي لازم تحطه انت على التابلو دو بور ولا كان تحب تلصقه كاريمون مي ليسونسيال وقت تقرب البياج تخرجوا دو تيل سورت اللي فما كابتور اللي ديريكتومون باش يكابتيك ويعرفك هو انت واللي مخلص لابونمون ويهز البارير وتتعدى على روحك. اي دونك هذيك سي توجور اون كارت
بوس صغيره اي دونك حسب ما فهمت في البروجي دو لوا ماهوش موضح دونك ينجم هو يعطيك يحط لك كارت هذيك دونك لازم كيما صندوق العجب يسميه هنا في البنوك الدخل يلزم يصير ملامسه باش نجم تقرا الكونتوني نتاعها كيما تنجم اديستون. تصور انت معناها في الحبيب بورقيبه متعدي في بورقيبه يحط لك كابتور تتعدى كابتيك اللي انت انت وينك؟ تعديت في الوقت الفلان وفي الوقت المعين هذاك راهو فلان فلاني تعدى من هنا. دونك هذه حاجه اللي فريمون معناها كيما نقولوا خارقه الحقوق. وهذا ما حبوش يوضحوها هما. لا مش ما حبوش لا سي با سا جوست ما كانتش واضحه في النص القانوني الاولاني بالكل. داكوردو. Donc, la commission de consensus a clarifié ce point. Très important. باش نكملوا les 3 points. خاطر بعد تعرفوا علاش تسحب البروجي دو لوا. ثاني بوين اللي المواطن يكون عنده اكسي للانفورماسيون نتاعو. وش فيها بالضبط البيوس الكترونيك وشكون شافها وعلاش. دونك نجم نقرا لك البروبوزيسيون اللي عملوها اخر واحده. اي كما يقول لصاحب البطاقة أن يفاد إلى بياناته المشفرة المنصوص عليها بالعدد 4 من هذا الفصل عن بيان مع بيان جميع الاطلاعات وتواريخها والجهات القائمة بها وفق شروط وصياغ تضبط مقتضى أمر حكومي. ألوغ هذويا زادوها كيف في آخر لحظة. أوكي. ثالث حاجة سكو اما انا اصلا ما فهمتهاش كيفاش تفسروا لي اكثر شو معناها هذا. باهي شنو معناها انت وقت اللي تتحط معلومات في الشريحه هذيك في المشروع الاولاني القانون الاولاني انت ما عندكش الحق تشوف شنو فما في الشريحه هذه. واي محاوله نتاع خرق للشريحه نتاعك انت عندك عقوبة سجن 5 سنوات. بدلوها هذه. دونك هذه بدلوها في الجديد شنو ولا لكل مواطن الحق في النفاذ المعلومات اللي موجودين في الشريحة هذه. مثلا انت العنوان نتاعك غلط فوالا شوف تلقاها انت تدخل معناها ملي كانوا مسكر كومبليتمون حلو كومبليتمون استنى معناها انا نبدا قاعد هكا وفما شكون عارفي يدخل لي نجم يدخل معناها يولي يشوف. انت صاحب البطاقه اي كيفاش ندخل باش نشوف معناتها باللوجين مود باس تدخل على الويب بين معناها واحد يبدا عندي انا سبايوير ولا مالوير على الاورديناتور نتاعي معناها فما عندي عارفي اللي نجم يكبتي المود باس يدخل ويشوف زاد في بلاصتي. لا سي با سا هي سي با اكزاكتومون سا. المفروض هو الحاجه الامبورطونت اللي انت المواطن تعرف ايش فيها البطاقه التعريف نتاعك توا. كيما انت البطاقه نتاعك كل شيء مكتوب عليها من برا هكا ولا اما تو باش يكون فيها بيوس كيما انت تعرف شنو الكارت نتاعك فيها من برا لازم تعرف شنو فيها من الداخل. سي لا اللي سا رجوان ان فيت اللي قالوا شوقي قداس نتاع انك تحط كلك معلومات عليك معقوله اما انك تحط كل شيء عليك فك البيوس هذيك كان تسرق اللوجين والمود باس في الحاله هذيا واللي كل شيء مفضوح على برا. انا هذه يمكن نعرفش انا شوقي قداش شنو قال بالضبط كيف جاي يحكي في دي جي شو مي يمكن تكون نقطه ما نتفاهموش فيها معناتها ما يصيرش احنا نورمالمون المواطن لازم يكون اي حاجه معناتها موجوده غاده عليا انا اسكو لو بوين هذا اللي بروبليماتيك معناها الارتيكل هذا انا ما فهمتش اسكو سي بروبليماتيك او با. انا مثلا تقول لي عندك لوجين ومود باس نقول لك اوي لو بي سي هذا مضروب نجم اي بيرات نجم يدخل يشوف لي. نعطيك دو سيتوياسيون ديفيرون. وليد عنده بطاقه بيومتري وعنده بوس. البوس هذيك هو ما عندوش اكسي ليها اما يعرف اللي فيها دي انفورماسيون عليه اما ما يعرفش شنو بالضبط. دونك انا نجي باغ اكزومبل نجم نحط اي حاجه على وليد نقول راهو وليد يمشي يصلي كل نهار الجمعه يمشي فوالا والا وليد عنده مريض بكذا وكذا وفصيل الدم وكذا وكذا ويحب لاسبيرونس. انت يا خويا حطيت ما نعرفش انا المعلومات هذوكم انت ما عندكش فكره اللي هما موجودين غادي شنو معناها وكي يبدا يولي عندك فكره يولي عندك اكسي البطاقه نتاعك تشوف انت شنو موجود في البطاقه من داخل. دونك سي ان بوزيتيف سي دو بوزيتيف اكزاكتومون داكور تري بيان. اما يلزمنا نحكيو على البوان الاخر اللي هو لو بلوز امبورطون. مال هالبوان الاخر لو بلوز امبورطون باش تسمعوا بعض نعمل بتيت بوزي اون فيو تو سويت.